السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا علي بن أبي طالب أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا حسن بن علي، السلام عليك يا حسين بن علي، السلام عليك يا علي بن الحسين، السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا جعفر بن محمد، السلام عليك يا موسى بن جعفر جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، يا معين الضعفاء والفقراء، يا علي بن موسى الرضا اطلبنا عند قبرك الشريف. السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا علي بن محمد، السلام عليك يا حسن بن علي جميعا ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا مولانا يا صاحب الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن ويا شريك القرآن ويا إمامنا وإمام الإنس والجان، أجل الله تعالى فرجك بظهورك إن شاء الله ورحمة الله وبركاته. الغوث الأمان يا صاحب الزمان، الغوث الأمان يا صاحب الزمان، الغوث الأمان يا صاحب الزمان ورحمة الله وبركاته. بر محمد و آل محمد صلوات الله.